من كام يوم كان عندنا سيكشن عن التوث وايتنينج اللي هو التبييض، والسيكشن ده عملنا فيه حاجات كتيرة جدا. تعالى خطوة خطوة كده اخدك معايا. السيكشن كان بيتكلم عن ايه؟ تعرف ان في ناس مسموح ليها ان هم تعملوا تبييض، وفي ناس مش مسموح ليهم ان هم يعملوا تبييض. الناس اللي مسموح ليها ان هم يعملوا توث وايتنينج هم الناس اللي عندهم تصبغات نتيجة القهوة والشاي والسجاير. اما اللي مش مسموح ليهم ان هم يعملوا تبييض للاسنان الناس اللي عندهم مثلا التهاب لثة او عندهم امراض في اللثة، الناس اللي عندهم حساسية في الاسنان. ما ينفعش نعمل تبييض للاطفال الصغيرين او للستات الحوامل او الناس اللي عندهم حساسية من المكونات بتاعة التبييض. ركز معايا بقى عشان اقول لك خطوات التوث وايتنينج بتكون عاملة ازاي. اول حاجة هنعزل الاسنان بحاجة اسمها ريتراكتور. بعد كده هنحدد اللون الاسنان الطبيعية اللي هي موجودة عندنا تعتبر لون ايه، وكمان حددنا احنا عايزين نوصل للون ايه. فاللون اللي عندنا كان A3 او A2. اخدنا صورة قبل عشان نشوف الفرق بين قبل وبعد. هنبدأ بقى التنظيف باستخدام معجون اللي هو بولشنج بيست او استخدام معجون ملمع. هنبدأ نلمع اول 10 اسنان في الفك العلوي واول 10 اسنان في الفك السفلي. بعد كده بقى نبدأ نغسل الاسنان بتاعتنا بالمية كويس جدا، وبعديها نشيل المية كلها زي ما انت شايف كده. بنشيل المية واحنا بنصب على طول المية. بقى معلم واعزل الاسنان بالقطن من الاربع جوانب، ومن برضو من اللي هو المنطقة اللي هي تحت اللسان على طول عشان يبقى كله متنشف، وفي نفس الوقت بعديها بالهواء عشان تتأكد كويس جدا ان انت نشفت كل حاجة. بعد كده نبدأ نعمل بقى عزل كيميائي عن طريق ان احنا نستخدم اللي هو جينجيفال بروتكشن جيل. بقى تعزل يا معلم وتحط اللايت كيور عشان تبدأ ان انت تنشف العزل اللي انت حطيته ده. لان احنا في الاول وفي الاخر احنا بنعتمد وبنقرر ان احنا بنحدد ان احنا عايزين نشتغل على طبقة الانامل اللي هي الطبقة الخارجية بتاعت الاسنان. غير كده اي حاجة تانية لازم تعزلها، لان هي لو لمست اللي هي مادة التبييض لمست المنطقة بتاعة اللثة هتبدأ تعمل لها التهابات، والالتهابات دي بيكون لونها ابيض. خلصنا بقى الاسنان العلوية، نبدأ بقى نخش على الاسنان السفلية. نشفنا كويس، بعد كده حطينا المادة العازلة نبدأ ننشرها على اللثة كلها، وبنبدأ بعد كده بالليزر ننشف. وعشان لما قلت لك ان احنا بنشتغل بس على الانامل اللي هي طبقة المينا، البيشنت ده كان عنده طبقة العاج باينة، فكانت لازم ان احنا نغطيها من فوق عشان نبدأ نشتغل بس على الانامل. ده الشكل النهائي بتاع العزل. ونبدأ دلوقتي هنحط الجل بتاع التبييض بقى على كل سنة، تعتبر سنة حتة صغيرة، توزعها على سطح السنة كله. وده هيعتبر ان هو تعمله في الفك العلوي وكمان في الفك السفلي. بعد كده نبدأ نحط البيشنت على الجهاز لمدة 10 دقايق، ونعيد العملية دي لمدة 3 مرات. وقتها هتبدأ تشيل الجل بتاع التبييض، ثم بعد كده تبدأ تعيد بالمادة اللي هي العازلة مرة كمان، وتبدأ تستخدم الليزر طبعا. ثم بعد كده تبدأ تنظف وتشيل اللي هي البواقي بالقطنة، مش بالمية، بالقطنة بس. طبعا بعد كده تبدأ تحط الجل تاني في الفك السفلي والفك العلوي. ده الشكل النهائي. برضه بعد كده نستنى بقى نفس ال10 دقايق، ودي تاني 10 دقايق. برضه شلنا الجل، ثم بعد كده نشفنا كويس جدا. وبرضه لازم تتأكد ان القطن اللي حوالين البيشنت اللي هي من الجناب لازم يكون كله ناشف، ما يبقاش فيه ولا نقطة مية. ثم بعد كده حطينا الجل بتاعنا تاني، ودي تعتبر اخر 10 دقايق، ونشوف بقى النتيجة. بعد كده بقى هنعمل نفس الخطوات، ننشف كويس جدا. بس دلوقتي هنبل المية ونشيل بقى المادة العازلة ونشيل القطن ونشيل كل حاجة ونشوف النتيجة النهائية. ودي بقى تعتبر النتيجة النهائية. عملنا تبييض درجة واحدة، وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاع النهارده، واتمنى تكونوا استفدتوا واستمتعتوا. ما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب. لو في اي حاجة عايزين تسألوها اسألوني تحت في الكومنتات وارد عليكم على طول. يلا السلام عليكم.